أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. الله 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 الله، ما شاء الله، حفظك الله. ولا تكن للخائنين خصيما. ما شاء الله، الله يزيدك. واستغفر الله. استغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما. الله. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. الله. الله أكبر، ما شاء الله. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. وكان الله بما يعملون محيطا. الله أكبر. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة. الله أكبر. الله أكبر، ما شاء الله. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. الله أكبر. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. الله. الله أكبر، ما شاء الله، ما
شاء الله لا قوة إلا بالله. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. أحسنت يا شيخ. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. الله أكبر. صدق الله